السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاكم الحق ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو تاعي يلقاكم بصحة جيدة، ان شاء الله تكونوا شابات عسولات حلوات، ربي يحفظكم ان شاء الله فيما كنتوا. المهم نرحب باللي دخلوا عندي جدد ونقول لكم vraiment العائلة تاعنا راهي بفضل ربي وبفضلكم راهي تكبر، اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. ان شاء الله تكبر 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 حتى يولي الصوت تاعنا والصوت تاع الشعب complet يوصل للعالمية ان شاء الله يا ربي، parce que الساكت عن الحق شيطان اخرس. المهم انا اليوم جيت نهضر لكم شيرات على هانا بيوتي. هنا بغيت نقول لك يا اختي، او انت يا كل خطره يخرج لنا الفيديو انت تحوسي تذبحي الغاشي ولا تحوسي تبكيهم. اختي كل الشعب اللي فيه يكفيه، كل واحد راه عنده اي حاجة ملهيته في هذه الدنيا. انت كل خطره تخرجي لهم حاجة جديدة، على بالهم بلي ولادك شكاو بيهم. ها قعدي تتبعي في ولادك قانونيا وقضائيا وصايع له تضليك وخطره تخرجي تنوحي للشعب. الشعب شبا يدير لك الا بغيتي يا ربي. انا نحوس نفهم الشعب ما راكي تخرجي تنوحي له هاي هاي علاه شبا يدير لك. نسيتي دوك الفيديوهات تاع التيك توك تديها سيمانه complète وانتي ترقصي في التيك توك وانتي ديري في اللايفات في الفيسبوك، تضحكي وتلعبي وتوري لهم في البدعيات والذهوبات والحبوبات، ومن بعد تجيك في راسك تضرب لك في راسك تبداي ولادي حرام عليكم شكاولي بولادي داو لي، والشعب complet على بالها باللي شكاولك بولادك. حصلتي في الاخرى في كسموها ديك الشاويه سامية الشاويه، عشينا غالطين فيها هذيك فحله مرا وفحله. انا تعجبني من هذا المنبر نوجه لها تحية، سامية الشاويه من هذا المنبر نوجه لها تحية، parce que المراة تبان، مرت الراجل تبان، فهمتوا؟ والفهم يفهم، مرت الراجل تبان. من دير اللايفات يدخل عندها راجل تابوندونيه ديزابونيه ولا تبلوكيه من عندها، فهمتوا؟ ماشي تقعد غير هي وكي كي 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 كي, كي هي وياه، راكم فاهميني والفاهم يفهم. انا ما نهضرش بزاف parce que مرت الراجل دير قيمة لراجلها، راكم فاهميني؟ المهم غلطنا فيها سامية الشاويه والزوجة قلتي المغربية، والمغربيه قالت لك قسما بالله ما انا اللي شكيت لك وحلفت على المصحف. هيا تبعي قضائيا هما كي déjà اصلا من تولي عند وكيل الجمهورية يبان الطرف المدعي والمدعى عليه ولا المتهم والمدعى. ها بركة ما بيتجاهلونا، ها بيتجاهلونا. شتي الشعب ساكت، ها شتي الشعب ساكت والشعب حنين. قلتي اللهم نافيغي من عنده les abonnés ونافيغي les vues باش نخلص عليهم، يا هاو حاسب الشعب بق. انا نعرف وحده شاكيين لها بولادها وحده بيدوا لها ولادها، même pas ما ديرش اللايفات في الفيسبوك وتقعد ترقص وتضحك وتوري لهم في البدعيات وتوري لهم في الذهوبات والحبوبات. هاو شو ولا هذا ولا في التيك توك. اختي التيك توك فيديوهات كرام دايرين الضله بنت عمي تاع الرقصة، ما تخافيش يجي قبض الارواح يدير لك روحك وانتي ترقصي قدام الشعب. ها ديري داك الفيديو تقعدي ترقصي اختي، والموسيقى tendance اللي راهي tendance اللي تمشي دي ترقصي عليها انتيا، سما راكي متبعة، سما راكي السوشيال ميديا راكي à gogo فيها، راكي متبعتها direct. ايوا تجي انا متالي تجي تقولي لي ولادي اولادي ولادي، علاش الشيطان؟ تعاطفنا معاك في ولادك ودرنا عليك فيديوهات وقلنا مسكينه راهي مغبونه وفي الغربة وشكاولها بولادها، بصح قصة ولادك مازال ما تكملش، مازال راجلك عايش حياته في التيك توك، عايش حياته اختي مع عز الدين الشلفاوي الله يرحمه ويغفر له يا ربي، عايش حياته يدير موسيقى تاع عز الدين الشفاوي، مقعد راسه الموسيقى وكاع عمره ما جاب فيديو داولي ولادي ولا شكاولي بو. انتي كاع العام تنوحي وتجيبي في الطاقة السلبية للشعب، وانتي يا بنت عمي. وعاو فهمنا وفهمنا وفهمنا قانونيا، هدرنا لك بصفة بالقانون الجزائري، وعرفنا بلي القانون الفرنسي ماشي كيما الجزائري، فيه واحد الاخرين طفيف، ماشي شغل فرق بينهم، فرق طفيف ماشي فرق بزاف بزاف. بصح كثرتي يا اختي على ما وصاوك، ها نسلو لك انذار صابوك راكي لاهي. بصح روحي نقول لك تاني من يصيبوك دايرة الفيديوهات وسامحه في دوك الدراري وديك الغريانه هاي هاي وداك الغريان هاي، هبط عمي تاني او تاني c'est normal يجو يدوهم لك من حقهم، دوك اطفال اختي، دوك ولاد فرنسا، هاو ماوش ولاد الجزائرات برادي، هادوك ولاد فرنسا. لازم فرنسا تهلا في ولادها وتخاف على ولادها، عارفين باللي جزائرية شلفاويه شوية مرنكه من راسها، راهي دخلتها غير رقصه في التيك توك والفيسبوك، يقول لك هذه ما هي ام اجيال مربيه اجيال صاعده محترمه. ها شبا نديرو اختي، الله يصبرك على ولادك. الا خلاوهم لك تبارك الله، حنا ماذا بينا يربوا تحت الحضن تاع الام تاعهم، وإلا داوهم لك تاني تبارك الله اختي تاني ماكش لاهية مع الدراري هذوك الدريريات مساكين. اختي غو talon قد هاك و la robe قد هاك، راكي قريب تلحق الميكرو ميني. ها اختي والرقصه، ها وين راكي رايحة بنيتي بالعقليه؟ هنونه وين راكي رايحة بالعقليه؟ الام الصاعدة لمربيه اجيال، ماشي كيما هاك. ياه غدوه يكبر ولدك الصغير ولا تكبر بنتك ولا وتصيبك ديري كيما هكا، وكون دير هي كيما هكا، تبغي ولا ما تبغيش؟ ما تبغيش. ها هي صاين بينا ونصلوا عليه، قلناها ونعاودوها، قلناها ونعاودوها. ما ديروش الطبايع، اولادكم راهم يكبروا، اولادكم راهم يكبروا. ها والله اللي تخرج لي كارو live نسات بلي ولادها راهم في المراهقة، هما تاني غادي يديروا الطبايع. اللي تروح تسهر نسات بلي ولادها راهم موراها يكبروا، راهم يشوفوا فيها شي دير. وكل خطوة تخطيها الام ولا يخطيها الاب، ولادهم راهم موراهم يخطوا كيما الخطوات اللي راهم يخطوا فيهم الاباء. نعلو الشيطان، اتقوا الله في ولادكم. ربي عطاكم ولاد باش تربوهم احسن تربيه، ماشي باش ديروا الطبايع قدامهم الخاسرين. ها سوا من فمكم خاسر ولا طبايعكم خاسرين، ومين يعاودوهم ولادكم تقولوا علاه. فهمتوني؟ والفاهم يفهم. صاي من تكونوا صغار يعجبكم صغركم ديروا ريانكم، ومن تكبروا تبدا يلزلكم الشبونيه تشيبوخ يلزلكم، ما تبغوش ولادكم يديروا هاك. لا درتوهم قدام ولادكم c'est normal ولادكم يديروهم. نعلي الشيطان مدام، الهاي في ولادك. تيك توك ما غاديش يدوم لك، وخمي خمي باللي هاد الدنيا فانيه. انا ما غاديش نلعبها لك مفتي، parce que كاع نبغوا الزهو، واحد ما يغطيش الشمس بالغربال، فهمتي؟ بصح ماشي à ce point، ماشي دايرت لي الكاميرا وترقصي لي. الشعب شبه يدير لك يصفق عليك ولا يقول الله يبارك. الشعب تعرفيش اللي يتفرجوا عليكم نتوما اللي ترقصوا في التيك توك وترقصوا في اليوتيوب وجماعتها والركرك، اللي يتفرجوا عليكم هذوك تاع اللي مسكين اسوافي jamais شاف مرا رقصت ولا jamais شاف مرا زليطه، ينخلع يبلغ عينيه يدير لك abonner، يقول لك هو هذه كل يوم تطلع فيديو تاع رقصه كل يوم نتفرج عليها ويدير abonner. الله ينعلكم، الله ينعلكم، الله ياخذ فيكم الحق. لهو في رواحكم، راكم خمشتوا الشعب وخمشتوا الشعب الجزائري الحر الاصيل. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم كاع اللي راكم ديروا هاد الفيديوهات، سواء تاع رقصه، سواء تاع كلام قبيح، سواء تاع دخان، سواء تاع live. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.